مساء الخير واهلا بكم في المواجهه. النهارده هنتكلم عن موضوع مهم، عن التقرير اللي خرج من الجهاز المركزي للتعبئه والاحصاء واللي بيتحدث عن نسبه التضخم. هو طبعا التقرير بيتحدث عن عدد من الامور الاقتصاديه، ولكن يمكن اللي لفت النظر كثيرا هو الجزئيه الخاصه في التقرير عن التضخم ونسبة التضخم في مصر، واللي أعلن أنه خلال شهر يناير من هذا العام نسبة التضخم هي 29.6%، يعني قرب 30% من يناير ليناير، من يناير 2016 وحتى يناير 2017. بالتأكيد نسبة التضخم دي هي نسبة التضخم اللي بتؤثر على الأسعار، والحقيقة أنه دي نسبة يمكن ما سمعناش عنها قبل كده، وده اللي هعرفه من ضيوفي. هل هو أمر له سابقة عندنا ولا هو أمر يمكن مختلف أو جديد من نوعه؟ عايز أعرف ده تأثيره إيه؟ معناه إيه؟ الاقتصاد بيتأثر إزاي بما أعلن في هذا التقرير؟ وعايز أعرف كمان السبب في وصولنا لده إيه؟ هل هو سياسات حكومية غير موفقة؟ هل هو جشع من التجار؟ هل هو غياب رقابة؟ هو إيه بالظبط؟ ده اللي هنعرفه النهاردة من ضيوفي الموجودين معايا عبر اللايف فيو. سيادة اللواء أبو بكر الجندي رئيس الجهاز المركزي للتعبئة والإحصاء. مساء الخير يا فندم، أهلا بيك، مشرفنا وأهلا وسهلا. ومعايا في الاستوديو اهلا بحضرتك وبالدكتوره عاليه استاذتنا العزيزه. اهلا وسهلا يا فندم. ومعايا في الاستوديو دكتوره عاليه المهدي، استاذ الاقتصاد بجامعه القاهره وعميد كليه السياسه والاقتصاد سابقا. مساء الخير. مساء الخير يا ريهام. ازي مساء الخير سياده اللواء. اهلا بيك. انا هستاذن حضراتكم انه بس قبل ما نبدا نشوف هذا التقرير وبعدين نرجع ونبدا حوارنا. لا شك أن الدولة تواجه أزمة اقتصادية طاحنة خلال الآونة الأخيرة. تلك الأزمة ساعدت بشكل كبير في زيادة نسب التضخم وفقا لما كشفه تقرير الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء في مؤشر جديد على تدهور الأوضاع الاقتصادية، باعتبار هذا التقرير بمثابة جرس إنذار للحكومة لتغيير سياساتها الاقتصادية وربما تغيير بعض أفرادها. الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء أعلن أمس السبت عن تسجيل مؤشر التضخم السنوي لمستوى قياسي جديد خلال شهر يناير الماضي ليصل إلى 29.6%، وهو أعلى معدل يسجل منذ بدء قياس معدلات التضخم في مصر، ودفعت السلع الغذائية مؤشر التضخم للارتفاع القياسي، حيث سجلت ارتفاعا بنسبة 38.6% مقارنة بنفس الشهر من العام الماضي. تلاها مؤشر الرعاية الصحية بنسبة 33.3%، ثم مؤشر السلع والخدمات المتنوعة بنسبة 31.3%، وكان معدل التضخم قد سجل في ديسمبر الماضي 34.3%، وهو مستوى قياسي سجله لأول مرة حين ذاك، بينما سجل 19.4% في نوفمبر الماضي في مقابل 13.6% في أكتوبر الماضي. وبالرغم من ذلك الارتفاع القياسي في التضخم، إلا أن هناك أزمة أكبر، حيث يرى كثير من الخبراء أن المعدل الحقيقي قد يكون أكبر من ذلك، وخاصة بالنسبة للأسر محدودة الدخل. تفسير هذا الكلام يتضح في آخر بحث لميزانية الأسرة لعام 2012-2013، والذي أعلنه جهاز التعبئة العامة والإحصاء في نهاية عام 2015، حيث إن 40% من إنفاق الأسرة المصرية يوجه ناحية السلع الغذائية، ويجري قياس معدل التضخم على هذا الأساس. وبما أن 29.5% من الأسر المصرية فقيرة أو تحت خط الفقر، وهذه الأسر غالبا ما تنفق 60 أو 70% من دخلها على السلع الغذائية، فبالتالي سيكون معدل التضخم بالنسبة لهذه الأسر أعلى من الرقم الرسمي بكثير. ويقيس مؤشر التضخم أسعار السلع والخدمات الاستهلاكية التي تشترى لأغراض الحياة اليومية، وذلك على أساس سنوي، أي بمقارنتها بالأسعار التي سجلتها خلال نفس الشهر من العام السابق. معدل هذا التضخم غير مسبوق ولم تشهده مصر في أسوأ الأزمات، بما في ذلك في أوقات الحروب،
ما يفتح الباب لأسئلة كثيرة حول الأداء الاقتصادي للدولة وكذلك السياسات الاقتصادية التي تنتهجها الحكومة. اهلا بحضراتكم من جديد، وهبدا على طول مع سياده اللواء ابو بكر الجندي رئيس الجهاز المركزي للتعبئه والاحصاء. سياده اللواء، عايزه ابدا من التقرير اللي كنا بنتكلم عنه او اللي اتكلم عنه مراسلنا، يعني او التقرير اللي قدمناه دلوقتي. عايزه ابدا من تقريركم اللي تحدث عن التضخم واشار الى انه بلغ 29.6% خلال شهر يناير 2017. عايزه اعرف ده ماذا يعني إذا بسطنا الأمر للمشاهد ده معناه إيه، وعلى أي أساس تم احتساب هذه النسبة؟ بشكر حضرتك على هذه الاستضافة، وأحب أعرف حضرتك والسادة المشاهدين. دكتورة عليا طبعا تعرف الكلام اللي هقوله ده كويس. احنا علشان نتابع الرقم التضخم أو الرقم القياسي لأسعار المستهلكين السي بي اي او الكونسيومر برايس اندكس، ده من اهم الارقام اللي بينتجها جهاز الاحصاء او اي جهاز احصاء في العالم نظرا لما يتعلق بهذا الموضوع من حياة الناس. احنا عشان ننتج هذه الارقام بنتابع سلة سلع من 1000 سلعة وخدمة. يعني مفيش اي حاجة حضرتك بتشتريها عشان استهلاك الاسرة مش موجودة في هذه السلة. العالم كله مقسم هذه السلع إلى أقسام: قسم الطعام والشراب، قسم المسكن وما يتعلق به من كهرباء ومية وغاز، قسم الملابس والأحذية، قسم الإنفاق على الصحة، الإنفاق على التعليم، الإنفاق على الاتصالات، الإنفاق على المواصلات، قسم الثقافة، وهم 12 قسم كل العالم يتعامل معهم. لكن أهم قسم عندنا متسبب في الرقم بتاع هذا الشهر هو القسم الاول، هو قسم الطعام والشراب. وزي ما التقرير بتاع حضرتك ذكر ان احنا اكتر من 40% من انفاق الاسره المصريه بينصب على الطعام والشراب. فلما يبقى في تغيرات كبيره في هذا القسم اذا ده بيؤثر كثيرا في الرقم. استكمل واقول ان بنجمع 1000 سلعه وخدمه، بنتابع تلت هذه السلع اسبوعيا. السلع اللي هي لها تغير يعني في الشهر اكتر من مره، زي الخضار والفاكهه، زي اللحوم والدواجن، زي كل اصناف البقاله السايبه، المنتجات الالبان، يتابعها الجهاز اسبوعيا. يعني لها 4 رصادات في الشهر. من اين ناتي بهذه الاسعار؟ من 15,000 مصدر في 27 محافظه في الجمهوريه، 10,000 مصدر وشويه في الحضر، و4000 وشويه في الريف. نتابع هذه الاسعار بالصفه الاسبوعيه والشهريه اللي زي ما قلت لحضرتك، ثم ننتج رقم قياسي للشهر. هو بيبقى الحقيقه نتيجه علاقه بين التغير في السعر ووزن هذه السلعه في سله السلع. يعني الناس بتشتري منها قد ايه. كلما زاد وزن السله كلما كان تاثير التغير في الرقم اكبر بكتير. الشهر ده عندنا الرقم القياسي طلع لما بنقارنه بالرقم القياسي للشهر الماضي اللي هو ديسمبر كان التغير 4.3، ولما بنقارنه بالشهر المماثل من السنة السابقة كان 29.6%، وهو رقم طبعا رقم مش بسيط، رقم كبير. احنا بنلاحظ ان في الفترة الأخيرة خدنا قرارات اقتصادية شجاعة من حيث تحرير سعر الصرف، وده كان ضرورة في هذا الوقت. ايضا خدنا قرارات اخرى شجاعه زي زياده اسعار المحروقات او الوقود. كان لهذين القرارين تاثيرات مباشره على اسعار كثير من السلع، وده اللي ادى الى هذه الارتفاعات في هذا الشهر. تمام. طيب انا هرجع لحضرتك، بس عايزه اروح على طول للدكتوره عليا المهدي واعرف دكتوره عليا يعني رايك ايه فيما جاء في هذا التقرير فيما يخص نسبه التضخم، وزي ما كنا بنقول 29.6%. هل دي نسبه عاديه متوقعه ولا ده امر يعني غير مسبوق عندنا؟ بيتهيألي يا استاذه ريهام وسياده اللواء برضو الحقيقه ذكر كده ان النسبه دي غير مسبوقه. وغير مسبوقه بمعنى من ايام ما ابتدينا نعمل تعدادات يعني احصاءات عن
رقم قياسي لاسعار المستهلكين، عمرنا ما شفنا هذا الرقم قبل كده مطلقا. فدي نسبه مرتفعه للغايه. اعلى نسبه سابقه كانت يمكن سنه 90 91 قبل تنفيذ برنامج الإصلاح الاقتصادي، ويمكن كنا بنتكلم على 20-21% معدل تضخم في الوقت ده، وكان يعتبر رقم كبير جدا. فالنهارده انت بتتكلمي على 29.6% ارتفاع في الأسعار خلال سنة. ده رقم مقلق جدا، مؤثر جدا، بيترك بصماته على كل فئات الشعب. احنا دايما بنقول ايه؟ بنقول ان التضخم من المؤشرات اللي هي لما بتحصل، لما بيبقى عندنا تضخم بيمس كل الناس. لكن مؤشر مثلا زي البطاله، طبعا انا عايزه اقول بس للساده المشاهدين ان في يعني نسخه من التقرير ظاهره الان على الشاشه. لكن ظاهره زي البطاله بتمس جزء من الناس. فالتضخم لما بيمس كل الناس بيمسهم بدرجات مختلفة. الفقير أو محدود الدخل أو ذوي الدخول الثابتة بيتأثروا أكتر كتير. فالراجل الأسرة الفقيرة اللي 60% أو 55% أو على حسب يعني من دخلها رايح للإنفاق على السلع الغذائية، الطعام والشراب، مؤكد إنها هتتأثر أكتر كتير قوي بالارتفاع اللي حصل في أسعار هذه السلع اللي هو تجاوز 38% لوحدها، أكتر من الأسرة الأكثر ارتفاعا في الدخل اللي الطعام والشراب لا يمثل أكتر من 30% ولا 25% من دخلها. فالقلق اللي بيرتبط بهذا المؤشر وهذه الارتفاعات التي حدثت هو قلق لأنه بيمس طبقات لا حول لها ولا قوة، محدودة الدخل، ومعظم انفاقها رايح على الطعام والغذاء. طيب اللواء أبو بكر الجندي كان بيقول انه فعلا انه هذه النسبه هي نسبه كبيره ليست ببسيطه، ولكن ارجع في كلامه هذه النسبه يمكن للقرارات الاصلاح الاقتصادي اللي هو قال ان هي كانت قرارات شجاعه. هل نقدر نقول ان النسبه دي كانت امر لابد منه كنتيجه لهذه القرارات او قرارات الاصلاح الاقتصادي، ولا كان من الممكن تفادي ارتفاع النسبة بهذا الشكل إذا كانت هناك إجراءات محددة اتخذت يعني بالتوازي مع الإصلاح الاقتصادي؟ بصي، الكلام اللي سيادة اللواء قاله الحقيقة أنا موافقة معاه، إن إحنا أخذنا كذا قرار في الفترة اللي فاتت في نفس الوقت. يعني حررنا أسعار، قللنا الدعم على كثير من الخدمات، رفعنا أسعار المحروقات، عملنا أضفنا ضريبة القيمة المضافة اللي هي زودت الأسعار بصورة واضحة، حررنا الجنيه. كل ده حصل في نفس الوقت. أضيفي إلى كل ما سبق إن إحنا كنا بنطبع نقود بدرجة كبيرة، وطباعة النقود بدون انضباط بتخلي إن السلع اللي عندك المحدودة في كميتها أسعارها لازم تزيد، حتى لو سعر الصرف ثابت، حتى لو ما غيرتيش كل التغييرات اللي حصلت دي وانت عماله تطبعي فلوس، فطبيعي خالص ان الاسعار لازم ترتفع. فده احنا عملنا كل ده في نفس الوقت، فطبيعي خالص ان الاسعار لازم كانت ترتفع. واعتقد انه يعني اذا كنا فعلا جادين في محاربه التضخم لازم ناخد مجموعه من السياسات هنتكلم فيها اكيد بعدين، هنرجع نتكلم فيها، بس ناخد في الاعتبار انه مش بس السياسات اللي هي التحررية وخفض الدعم والكلام ده، لكن أيضا وأهم من ده وده إن احنا نتوقف عن طباعة النقود بصورة غير منضبطة. تمام. طيب هرجع لحضرتك فعلا نتكلم في الجزئية دي وازاي نقدر نحارب التضخم، ولكن الأول هرجع لسيادة اللواء أبو بكر الجندي. سيادة اللواء، البعض بيقول إنه الحقيقة والواقع هو أكثر صعوبة أو أكثر مرارة حتى مما جاء في تقرير الجهاز الأخير، وخصوصا لو اتكلمنا عن البسطاء ومحدودي الدخل وهم كثر. فإيه رأي حضرتك في هذا الكلام يا فندم؟ الحقيقة احنا منهجية انتاج هذا الرقم يا استاذ ريهام بتاخد في اعتبارها كافة الاسواق. يعني اللي حضرتك بتتكلمي عليهم دول اكيد بيشتروا السلع والخدمات بتاعتهم من اسواق موجودة هم عايشين فيها. احنا بنرصد اسعار السلع والخدمات من هذه الاماكن. انا قلت لحضرتك 15,000 مصدر، منهم الاسواق اللي بتبقى في الريف
دي احد المصادر بتاعتنا. يعني في بعض القرى والمناطق الريفيه لها اسواق اسبوعيه، اسواق الحد او اسواق الثلاثة او اسواق الخميس او الاربع. في بعض المناطق احنا بنجمع اسعار من هذه الاماكن، وهي دي الاماكن اللي البسطاء بيشتروا منها احتياجاتهم. يعني احنا واصلين لهؤلاء هذه الفئات، وتوزيع العينة بتاعت المنافذ متوزعة على عشان تغطي كافة المناطق اللي بيشتري منها هؤلاء المستهدفين اللي حضرتك بتتكلم عنهم. فاحنا مش بس بنكتفي بان احنا بنجمع الاسعار من المناطق الحضريه او المناطق اللي فيها الهايبرز او السوبر ماركت الكبيره او كده، لا، احنا بنجمع من هنا وبنجمع من هنا، وبتوازن بين انتشار السكان. يعني احنا واخدين بالنا جدا من الطبقات اللي حضرتك بتتكلمي عنها، ومعظم الاسعار اللي بنجمعها من الاماكن اللي هم متواجدين فيها هؤلاء السكان. ودي منهجيه يعني معترف بيها وعلميه، واساتذه كبار زي الدكتوره عليا كده بيشاركونا في ان احنا نعمل هذه العينات لهذه المنافذ. طيب اللي انا عايز اقوله ان اللي حضرتك بتقولي ان في هو الحقيقه اكبر من كده. انا بقول لحضرتك اطلاقا ما يرصده الجهاز هو الواقع، ولدينا من الكثير من الحقائق والاثباتات اللي هي بتقول ان ده فعلا الواقع وليس اكثر من ذلك. الدكتوره عليا كانت بتقول برضو ان احنا في ده كلام غير مسبوق، وكان في التسعينات وصل الرقم اللي سيادتها قالته، لكن انا بفكرها ان احنا في سنه 2008 اغسطس بالذات كان عندنا رقم تضخم سنوي 25.2%. ده في شهر اغسطس 2008 لما كان عندنا الازمه الماليه طبعا العالميه. فعلا اسعار كان 25.2%. بس ما كانتش برضه وصلت ل 29.5 او 30 يا فندم. السلع الغذائيه لا، انا بقول لحضرتك اهون، لان ساعتها كان برضو اسعار المواد الغذائيه وخاصه الاساسيه واحنا مستوردين الحقيقه لحجم كبير من الغذاء بتاعنا، والاسعار العالميه بتاعت هذه زي الزيوت والدهون وزي اللحوم وزي الحبوب واللي بنستخدم ومعظمها القمح، وزي ما قلت لحضرتك الزيوت احنا بنستورد كميه كبيره جدا ونتاثر بتاثر اسعارها العالميه ايضا. تمام. طيب انا عايز اسال برضو حضرتك سياده اللواء، ايه المختلف في هذا التقرير عما سبقه من تقارير، وايه جرس الانذار اللي نقدر نقول انكم بهذا العمل او بهذا التقرير يعني بتتوجهوا بيه للحكومه؟ لا، احنا هو الرقم في حد ذاته هو المعبر عن حركه السوق. واحنا لما نبص نلاقي ان معظم الاقسام يعني عاده في الشهور السابقه بيبقى ان مش كل مجموعات الطعام والشراب بيبقى فيها زيادات. احنا عندنا قسم الطعام والشراب ده ينقسم الى مجموعات زي مجموعه اللحوم، مجموعه الخضار، مجموعه الفاكهه، مجموعه الزيوت والدهون، مجموعات البقول. فاللي كان بيبقى واضح كل شهر ان مجموعه او 2 أو 3 يكون فيها تغير، وفيها مجموعات اخرى ساعات كان بيبقى فيها انخفاض. فالرقم العام بيبقى نتيجه ارتفاع حاجات وانخفاض حاجات. الحقيقه الملاحظ الشهر ده ان معظم المجموعات مرتفعه وفيها ارتفاعات، وكان من اكبر المجموعات اللي كان فيها ارتفاعات مجموعه منتجات الالبان والبيض. دي كان مرتفعه بنسبه 11 وشويه في المية، وده الملاحظ هذا الشهر يعني. تمام. طيب هرجع لحضرتك تاني وعايزه اروح للدكتوره عليا. دكتوره عليا، البعض بيقول برضو انه هذه الارقام او الارتفاعات هي شيء طبيعي، خصوصا انه لا يخفى على احد ان الوضع الاقتصادي بشكل عام سيء في البلد، وانه احنا حتى عندنا مصادر العمله الصعبه فيها ازمه. يعني لو اتكلمتي عن السياحه، لو اتكلمتي عن تحويلات المصريين في الخارج، لو اتكلمتي عن قناه السويس، التصدير، كل ده بيصعب المسألة. ايه رأيك؟ شوفي، والسياحة طبعا. شوفي، في شقين، الكلام له شقين. او لو احنا بنتكلم على معدلات الارتفاع في الاسعار، خلينا نبص للشق الخارجي والشق الداخلي. الشق الخارجي اللي انت حضرتك بتتكلمي عليه ان هو مصادرنا من العملة الأجنبية قليلة ومتراجعة، وبالتالي سعر الصرف الدولار قصاد الجنيه ارتفع، وبالتالي الواردات بتاعتنا لما بتدخل أغلى، وبالتالي بتعمل لنا ارتفاع في الأسعار.
هتفق معاكي في كده، بس الواردات المصريه اجمالي واردات مصر لا تمثل اكتر من 20% من قيمه الناتج المحلي الاجمالي. ده معناه ايه؟ الخمس. فلما ترتفع اسعارها المفروض انها تاثر بقيمه وزنها اللي هو الخمس، واخد بالك؟ لان في 80% من الناتج المحلي الاجمالي منتج في مصر. فدي النقطه الاولانيه. فتاثير العالم الخارجي موجود وقائم، ولكن ليس هو التاثير النهائي. نبص بقى على داخل مصر نفسها. ايه اللي ممكن يكون بيسبب ارتفاع في الاسعار غير الواردات؟ ممكن بقى يكون في نقص معين في بعض المنتجات، بيعمل النقص ده بيعمل شورتج او بيعمل عجز فيها فبترتفع اسعارها. الحاجه الثانيه ممكن اسعار الكهرباء اللي اتغيرت واسعار المحروقات اللي اتغيرت، دي كلها بترفع تكلفه الانتاج وبالتالي بترفع لي تقليل الدعم يعني. والحاجه الثالثه اللي انا قلتها يمكن قبل كده اللي هي الخاصه بانه في كميه نقود كبيره جدا متداوله في السوق، وفي كميه نقود كبيره جدا مصدره بشكل غير مسبوق، وعمرنا ما شفنا الحجم ده من الإصدار. وبالتالي لما يبقى عندك انت عملتي ضريبة القيمة المضافة، حررتي سعر الكهرباء وسعر الوقود وعمالة تصدري نقود، فهو ده اللي بيرفع أو بيخلي انه مش بس تأثير السلع المستوردة، ولكن لا، الحقيقة انه تأثير العوامل الداخلية أكتر كتير من تأثير السلع المستوردة. تمام. طيب انا هرجع لحضرتك بس الاول اروح لسياده اللواء ابو بكر. عايز اعرف سياده اللواء دوركم كمان كجهاز في تفسير ده. هل عندكم تفسير لاسباب هذه الارتفاعات غير القرارات الاقتصاديه اللي حضرتك ذكرتها في البدايه؟ يعني مثلا يكون هناك غياب للرقابه على الاسواق، استغلال او جشع من بعض التجار، فشل في سياسات حكوميه. ايه الاسباب يا فندم؟ الحقيقة زي ما تفضلت الدكتورة عليا وقالت، العلاقة هي علاقة بين الرصد لزيادة الأسعار دي، بيبقى في أيضا موضوع العرض والطلب زي ما قالت الدكتورة عليا. العرض والطلب وخاصة في بعض السلع المهمة. احنا لقينا برضو في الفترة اللي فاتت كان في نقص في بعض السلع بيؤدي إلى زيادتها، ومهما كانت الحكومة بتحاول ان هي توفر هذه السلع والدولة بتتحمل فرق اسعار كثيرة من السلع الاساسية، الا ان احنا برضو نتيجة تداول او ممارسات البعض. يعني احنا كنا بنلاقي ان في بعض الاسواق السكر مثلا كان بيتباع بالسعر اللي الدولة عاملاه، تبص تلاقي ناس عماله واقفه، وده كلنا شفناه، ان الدوله توفر هذه الكميات في بعض الاسواق، ولكن ممارسات معينه تلاقي بتتاخد هذه الحاجات تتخزن او تروح عشان تتباع في اماكن اخرى باسعار اغلى. احنا طبعا شفنا هذا الكلام. الموضوع ده محتاج رقابه، ومحتاج ان الدوله فعلا لما تحط موارد في انها تدعم بعض السلع يبقى لازم نضمن انها بتروح لمستحقيها، وما يتدخلش وسطاء علشان يستفيدوا هم من فرق السعر ويبتدي يبيعوا هذه السلع باسعار اعلى. الدوله بتحاول انها تكتر من منافذ التوزيع، سواء تبع لوزاره التموين او لجهات اخرى زي الدوله زي الشرطه والقوات المسلحه والمنافذ المتحركه، وبتحاول تتدخل في المناطق اللي الناس موجوده فيها بسطاء اكتر عشان توفر لهم منافذ ما تعرضهمش لجشع التجار وما تعرضهمش لمثل هذه الممارسات. لكن ودي يعني ممارسات كلنا شفناها. الرئيس بنفسه دايما بيوجه الحكومه وبيوجه وزاره التموين انها توفر هذه السلع في منافذ اكتر، تفتح منافذ اكتر علشان يبقى في شكل من اشكال المنافسه المعقوله، عشان التجار ما يبقوش عندهم حريه القرار بان هم يحطوا اسعار زي ما هم عايزين لبعض السلع. واحنا عندنا الحقيقه بنشوف ده. وكمان حركات التداول بتاعت السلع من المنتج للمستهلك عندنا في مصر الحلقات دي متعدده، وفي وسطاء كتير في النص بيؤدوا الى زياده اسعار هذه السلع.
وبرضو الدولة والحكومة بيحاولوا يتدخلوا في هذا الكلام علشان يبقى السلعة مراحل تداولها تقل، وده ينعكس على ان هي اسعارها او الوسطاء اللي في السكة ما يكونش عددهم كبير ويحققوا استفادة اكتر من المنتج اللي بينتج السلعة نفسها، وايضا المستهلك في الاخر اللي بيتحمل كل اسعار هذه الحلقات المتعددة. طيب مصير التقارير دي بيكون ايه يا سيادة اللواء؟ يعني هل دوركم بيقتصر فقط على اصدار هذه التقارير، ولا بعد كده بيحصل تواصل ما بينكم وما بين الحكومة او ما بين الجهات المعنية بشكل عام؟ لا، الحقيقة الجهاز التعبئة والإحصاء هو جهاز معني بإصدار البيانات، ولما بنصدر بيانات بننشرها للكافة. يعني أول حاجة بنعمل بيان صحفي وبنحطها على موقع الجهاز، نوجه المهم منها للكثير من الجهات، على رأسها طبعا الحكومة، اتحاد الصناعات، اتحاد الغرف التجارية، قطاع الأعمال، كل ده احنا بنوجه له. يعني رغم ان احنا بنعمل إعلان عام، لكن كل من نرى ان هو مهتم نوجه له هذه الارقام مباشرة بخطابات مني الى كل هذه الجهات، كل المعنيين في الحكومة، كل المعنيين في قطاع الاعمال، اتحاد الغرف التجارية، اتحاد الصناعات، جمعيات المستثمرين، كل ده احنا بنودي هذه الارقام علشان كل دي بتبقى مؤشر مهم لكل هذه الجهات. طيب يحطوها في الاعتبار وهم بيرسموا السياسات بتاعتهم. كويس. التقرير ده بما ان هو بيحمل النسبه الاعلى منذ فتره طويله، خلينا نقول على الاقل يعني ان لم يكن غير مسبوقه، لان هي طبعا الرقم ده ما سمعناهوش قبل كده، ولكن خلينا نقول ان هي النسبه الاعلى. بما انه الوضع كده، هل تم توجيهه بقى للحكومه او التواصل معاهم بشان النسبه دي؟ الحقيقه كل الوزراء المعنيين في الحكومه بيروح لهم هذا التقرير طبعا، والسيد رئيس الوزراء اول المهتمين. احنا مش بس السيد رئيس الوزراء بينتظر التقرير الشهري بتاعنا، رئيس الوزراء مهتم جدا بمتابعه يوميه، نرسل له يوميا سله من السلع اللي هو محددها معايا، الحقيقه بانه مهتم بمتابعتها يوميا، وسله اخرى بنبعتها اسبوعيه للسيد رئيس الوزراء والسيد وزير التموين والسيد وزير التجاره والصناعه. الحقيقه مش بس التقرير الشهري بينتظروا الوزراء ورئيس الوزراء، لا ده احنا بقول لحضرتك تقرير يومي، سله سلع يوميه تزيد عن 30 سلعه من اهم السلع اللي المستهلك بيستخدمها، بيتابعها السيد رئيس الوزراء في 4 اسواق شخصيا يوميا، بنبعت له على ايميله الشخصي الاسعار هذه السلع التي تفوق 30 سلعه من 4 اسواق في الجمهوريه، وبناء عن طلبه. الحقيقه ده احنا ما كانش الكلام ده الجهاز بيعمله قبل كده، احنا كنا بنكتفي بالتقرير الشهري، لكن السيد رئيس الوزراء ونظرا ان هو شايف ان ده موضوع في غايه الاهميه، طالبنا ان احنا نبعت له التغير اليومي في الاسعار، وايضا سله اخرى بنبعتها اسبوعيه، لان طبعا مش كل السلع بتتغير يوميا، السلع بتتغير يوميا، لكن في سلع اخرى بتتغير اسبوعيا، وتوجيه من سيادته لان احنا نبعت له التغيرات اليوميه والاسبوعيه علاوه على الرقم الشهري اللي بيطلع كل يوم 10 من كل شهر. تمام. طيب هروح لدكتور علي. دكتور علي، رغم انه يعني في الايام الاخيره بدا يحصل انخفاض تدريجي في سعر الصرف او سعر الدولار، الاسعار محلك سر يعني لا تتراجع، ده تفسريه بايه؟ فشل من الحكومه في سياستها وفي رقابتها على الاسواق، ولا استغلال برضو للتجار او استمرار لاستغلالهم للمواطن، ولا تفسريه بايه يا فندم؟ بصي يا ريهام، احنا عندنا في الاقتصاد حاجه اسمه الاثر تباطؤ الاثر. يعني انت النهارده بينخفض سعر صرف الدولار، مش هيدي اثره النهارده مش أبداً. مباشره. لا، ليه؟ لانه انت بتكوني استوردتي الحاجه بالسعر الغالي مثلا، يعني فدفعتي فيها السعر الدولار الغالي اللي هو مثلا 18 جنيه ولا 19 جنيه، فلازم هتبيعي بالسعر الغالي. لما تبتدي تعملي تعاقدات على الاسعار الارخص والسلعه تدخل لك بالاسعار الارخص، هتبتدي الاسعار تنخفض. بس ده بافتراض ان كل الاعتبارات الداخليه كمان تهدى. زي ايه كل حاجه، يعني كل الزيادات اللي بتحصل داخليا اللي ملهاش علاقه بالاستيراد لازم تهدى. زي ايه؟ يعني لو الحكومه مثلا قررت انها ترفع اسعار المحروقات مره تانية، وده احتمال وارد كبير،
هترجع تاني الاسعار ده ترتفع. المفترض انه هيحصل امتى؟ على شهر 7 اللي جاي؟ في كلام ان اسعار الكهرباء والحاجات دي هتغلى تاني في شهر 7. لو الحكومه قررت انها تضيف اي نوع من انواع الضرائب الاضافيه، انا ما سمعتش يعني، بس انا بقول بديكي مثال يعني، ده ممكن يرفع الاسعار. اكيد بيبقى له اثر. لو الحكومه قررت انها ترفع تستمر يعني في طباعه النقود، هيحصل، واخده بالك، هترتفع الاسعار تاني. فهي النقطه بتتوقف لو الدولار استمر في التناقص، ودي حاجه كويسه، ودي في على فكره بعض السلع اللي ابتدت تتناقص اسعارها. يعني قريب كنت سامعه ان اسعار الحديد نقصت 1500 جنيه. صحيح، وانا سمعت السيارات كمان. بالظبط كده. ليه؟ مع انخفاض سعر صرف الدولار. لكن لو في اعتبارات داخليه ما انخفضتش او زادت، واخد بالك، ده هيكون له تاثير متفاوت. انا بقول دايما ما نرجعش كل حاجه للدولار، الدولار له تاثير بس مش هو التاثير الحاكم. الحاجه الثانيه اللي عايزه اقولها، يمكن هو الحقيقه سياده اللواء اتكلم على نقطه مهمه جدا، اتكلم على النقطه الخاصه بان يبقى في منافذ اكتر. مهم جدا، علشان لو في فكره ان في جشع تجار، يبقى الحل الوحيد ان احنا يبقى في الحكومه لها منافذ اكتر تتيح من خلالها السلع تتاح ارخص شويه. انا بقول ان منافذ الحكومه والقوات المسلحه والمنافذ المتحركه، العربات المتنقله والكلام ده كله مهم جدا. لابد ان احنا نضيف للكلام ده كمان الجمعيات التعاونيه، مش الجمعيات الاستهلاكيه اللي هي تبع الحكومه، في جمعيات تعاونيه اهليه. لازم برضو ان هذه الجمعيات، وعددها مش قليل، ان الحكومه تتعاون معاها بحيث ان يبقى في انها تمثل منافذ لاتاحه السلع الرخيصه. عايزه اقول نقطه هنا، يمكن احنا دايما بنقول جشع التجار. انا مش بيتهيألي ان المساله بقت جشع تجار، يعني خليني اخد جانب التجار شويه، ولا مش منهم يعني، بس هقول لك ليه. لانه احيانا ما بيقدروش يبيعوا يعني التجار عندهم مشكله انهم لما الاسعار بتغلى قوي الناس مش قادره تشتري. فيعني هو ما فيش واحد بيبقى عايز يغلي لمجرد ان هو عايز يغلي، الا اذا كانت السلع داخلاله مرتفعه السعر. فهي النقطه هي سلسله كلها مترابطه مع بعضها. انا بسمع عن ناس بيفكروا يقفلوا المحلات بتاعتهم، بيفكروا احيانا يقفلوا محلاتهم لسبب بسيط، انه البيع والشراء عندهم مش شغال زي الاول. مش شغال ليه؟ لانه لو الاسره دخلها محدود وانفاقها والاسعار ارتفعت عليها، ما هي هتشتري حاجات اقل. واخد بالك هتعيش ازاي؟ الميكانيزم الطبيعي التلقائي للاسره محدوده الدخل اللي دخلها ثابت والاسعار زادت عليها، ان كميه السلع اللي هي بتشتريها، مثلا الغذاء، بدل ما يشتروا مثلا 2 كيلو لحمه في الشهر، هيشتروا كيلو او نص كيلو او ما يشتروش. واخد بالك؟ هيضطروا يقللوا من مشترياتهم من مجموعه كبيره من السلع علشان يقدروا يعيشوا. فاذا لو العمليه ماشيه كده، طب ما هو ده معناه ان التاجر مش هيقدر يبيع. احنا النهارده ابتدينا نسمع بسبب الكساد الموجود في الاسواق ده، ابتدينا نسمع على ان بعض الاسواق والمحلات الكبيره بتعمل تخفيضات فعلا جامده جدا في الاسعار، لانها عايزه تحرك تبيع، تحرك البضاعه اللي عندها، تتخلص من البضاعه اللي عندها وتبيع والدنيا تمشي. فهي النقطه، انا بقول ان في الظروف اللي احنا فيها دي، انا ما اعتقدش انها مساله جشع تجار اكتر ما هي فعلا مساله ارتفاع اسعار وارتفاع تكاليف انتاج. تمام. طيب عايزه اروح تاني للست اللواء ابو بكر الجندي. ست اللواء، احد الملفات المهمه كمان اللي الجهاز شغال عليها هو التعداد السكاني. عايزه اعرف وصلنا لفين في هذا المشروع واهميه وجوده ايه يا فندم؟ الحقيقه انا بشكر حضرتك جدا على اتاحه هذه الفرصه المهمه. التعداد السكاني هو اهم المشروعات واضخم المشروعات الاحصائيه اللي تجريها اجهزه الاحصاء في كل دول العالم، ولانه مشروع ضخم ويتم الاعداد ليه من قبله بسنوات كثيره، فهو بيتم مره بس كل 10 سنوات. واحنا عندنا اخر تعداد كنا عاملينه في 2006، والتعداد اللي احنا فيه دلوقتي التعداد الرابع عشر. احنا مصر من اعرق الدول في تنفيذ التعدادات السكانيه. الحقيقه اول تعداد كان عندنا 1882، يعني بقالنا 3 قرون بنجري تعدادات. التعداد ده له سمه خاصه غير ال 13 تعداد اللي فات، ان هو تعداد الكتروني.
بمعنى ان كل ال 13 تعداد اللي فات كان اللي بيجي عند حضرتك البيت معاه استماره تتملي، واستماره حضرتك واستماره جيرانك تتجمع على مستوى الوحده الاداريه دي، ثم تتجمع على مستوى القسم، المركز، المحافظه، لغايه ما توصل الجهاز يتم لها ادخال البيانات ومراجعه مكتبيه، ونقعد نشتغل في عدد مهول من الاستمارات ونطلع النتائج. ممكن نطلع نتائج اوليه بعد 3 شهور زي تعداد 2006، لكن النتائج النهائيه كانت بتطلع بعد 18 شهر. التعداد ده ميزته ايه بقى؟ التعداد ده ميزته انه الكتروني، يعني الباحث نازل جاي لحضرتك ومعاه جهاز تابلت علشان ياخد البيانات. هذا الجهاز متصل بديتا سنتر في الجهاز، ترسل البيانات مباشرة الى قاعدة بيانات في الجهاز. ده هيدينا فرصة كبيرة جدا ان احنا نطلع النتائج النهائية في اقل من 8 اسابيع ان شاء الله، مقارنة ب 18 شهر في التعداد السابق. هذا التعداد هو 3 مراحل رئيسية ومرحلة اعداد. احنا خلصنا مرحلة الاعداد في يوم 10 في منتصف شهر يناير اللي فات. ابتدينا عد مرحلة المباني. المرحلة الأولى هي مرحلة حصر المباني ومكوناتها من وحدات سكنية وغير سكنية، اللي ابتدت يوم 1 فبراير وتنتهي إن شاء الله يوم 10 مارس. يعني دي مدتها 40 يوم. نحن الآن في مرحلة حصر مكونات المباني وخصائص المباني ومكوناتها من وحدات سكنية وغير سكنية، ومن هذه المرحلة بنعمل إطار الأسر اللي نجيبه في المرحلة الثانية، نروح ناخد خصائص الأسر، وأيضا بنكون إطار للمنشآت ونجيبه في المرحلة الثالثة اللي هي حصر خصائص المنشآت. في هذه المرحلة اللي احنا فيها دلوقتي بيعمل 25,000 معاون في الميدان، او العداد بنسميه المره ده معاون، معاه التابلت بيشرف عليهم 2500 مفتش، يشرف عليهم اكتر من 270 مراقب، ثم 31 منسق محافظه. عمل ضخم كبير جدا تم الاعداد له منذ فتره كبيره. اللي انا بدعو الساده المواطنين في هذه المرحله ايه؟ انهم يتعاونوا مع العاملين في التعداد. التعداد لما بيجي يخبط على الوحده السكنيه عشان يعرف اذا كانت شقه او مستخدمه في غرض اخر، عياده دكتور او مكتب محامي او شركه او خلافه، لما بنلاقيها اسره بنسالهم اسئله بسيطه جدا في هذه المرحله: مين رئيس الاسره؟ عدد افراد الاسره. وبنسال سؤال في غايه الاهميه: هل تقبل ادخال بياناتك الكترونيا؟ يعني ان احنا الجهاز عارف ان احنا عندنا 18% من الاسر عندهم انترنت في بيوتهم، وفي 46% من الاسر عندهم اكسس للانترنت او يقدروا يوصلوا للانترنت. ممكن ما يكونش عند حضرتك انترنت في البيت، لكن عندك في المكتب او في ابنك بيقدر يروح النادي عنده، او مهم 46% من الاسر عندهم اكسس للانترنت. احنا مستهدفين دول ان هم لما المعاون يجي لحضرتك البيت في هذه المرحله ويسالك عندك رغبه في ادخال بياناتك الكترونيا، من فضلك تعربي عن هذه الرغبه. وفي الحاله دي بناخد رقم التليفون الموبايل، علشان في مرحله عد السكان بدل ما هيجي لك العداد ده، لا ده احنا هنبعت لك رساله على الموبايل بتاعك فيها الباسورد بتاع حضرتك الشخصي، وايضا العنوان اللي تبعتي له هذه البيانات. هذا الموضوع هيوفر لنا جدا ويقلل النفقات بتاعتنا على المعاونين، وايضا يزود دقه البيانات، لانك انت هتدخلي بيانات اسرتك، وهيكون في هيلب ديسك او كول سنتر له برقم ثابت، وهو رقم 0800 371 يساعد المواطنين اللي مش قادرين يعني، والاستماره بسيطه للغايه. يعني مجرد هتفتحي الاستماره هتقدري تعملي بياناتك. الباحث اللي جاي لحضرتك البيت معاه اي دي، معاه تحقيق شخصيه، وحضرتك لست مخيره ان انت تدي بيانات او ما تديش بيانات. نحب نعرف الساده المواطنين ان التعداد علشان نجيب بيانات شامله على المجتمع ففي قانون، والقانون يلزم المستجيب ان هو لابد طالما يتحقق ان ده هو من جهاز الاحصاء، فلابد ان يدلو ببياناته الصحيحه. كويس. اهميه ان يبقى عندنا هذا المشروع ايه يا فندم؟ هنستفيد ازاي؟ الحقيقه شعار هذا التعداد يا استاذه ريهام: تعدادنا يرسم مستقبلنا. القواعد البيانات اللي هتطلع من هذا التعداد سواء عن المباني ومكوناتها من وحدات
ايه الوحدات اللي الناس ساكنه فيها ملك، وايه الوحدات اللي الناس ساكنه فيها تمليك ايجار جديد وايجار قديم، وايه الوحدات الخاليه، وايه الوحدات المغلقه. كل دي خصائص مرحله المباني. لما هنروح على خصائص مرحله السكان هنعرف مين هم السكان، توزيعهم العمري، خصائصهم الاجتماعيه، مين متجوز مين مش متجوز، مين مطلق مين ارمل، حالتهم العمليه، مين بيشتغل مين ما بيشتغلش، واللي بيشتغل في قطاع ايه ومهنته ايه، واللي ما بيشتغلش ليه، حالته التعليميه، علشان نعمل ايه بده الاسره. قواعد بيانات كثيره جدا. هقول لحضرتك. وفي اخر مرحله المنشآت بنجيب كل النشاط الاقتصادي وانواع هذا النشاط وانتشاره على الارض، ومنشآت صغيره ومتوسطه ومنشآت كبيره وورش ومصانع وهكذا. كل دي قواعد البيانات دي العالم المتحضر النهارده يعرف، وعندنا شعار كاحصائيين معروف ان بيتر داتا فور بيتر لايف. احنا بنقول البيانات الدقيقه لحياه افضل. لما الدوله تبقى عندها هذه الخريطه وهذه قواعد البيانات تقدر توفر او توزع مواردها توزيع عادل الاول بين القطاعات. هنودي قد ايه على التعليم، هنودي قد ايه على الصحه، وهنودي قد ايه على الاسكان، وقد ايه على خدمات الطرق، واذا كنا هنودي للتعليم نودي اني محافظه اكتر واني قسم اكتر. فالمواطن اللي بيطمع في ان هو يجد فصل فيه عدد اقل من التلاميذ لاولاده مستقبلا هو ده اللي هيكون السبب. والمواطن اللي عايز يكون عنده خدمه صحيه احسن ووحده صحيه احسن ومستشفى اقرب ليه، وولاده لما يخشوا المدرسه ويتخرجوا من التعليم يلاقوا فرصه عمل، وبعد لو يشتغلوا شويه وعايزين يكونوا اسر يلاقوا شقه يسكنوا فيها. تمام يا فندم. كل دي الخدمات اللي الدوله بتقدمها. هذه قاعده البيانات هي الاساس وضحت الجزئيه دي في توزيع موارد الدوله على الخدمات المختلفة. ممتاز. طيب عايزة أرجع في سؤال أخير للدكتورة عليا المهدي. دكتورة عليا، كخبيرة اقتصادية شايفة الوضع الاقتصادي دلوقتي في مصر، رؤيتك له إيه ومتفائلة بما هو قادم أم لا؟ يعني شايفة إن إحنا ماشيين في الاتجاه الصحيح لإصلاح الاقتصاد فعلا ولا لا؟ ولا في حاجات محتاجين إن إحنا نتخذها أو خطوات محتاجين نتخذها؟ بتسأليني سؤال صعب قوي يا ريهام، بس هقول لك الآتي. يعني لازم الواحد يبقى متفائل، علشان لو هو بقى هيفضل لازم نتفائل عشان نعرف نعيش. لكن اللي انت شايفاه دلوقتي الوضع الاقتصادي، بصي لسه شايفه انه ماشي في الاتجاه الصحيح ولا لا؟ بنحاول نمشي في الاتجاه الصحيح بس لسه ما مشيناش فيه بصوره واضحه المعالم. ايه اللي ناقص؟ لا حاجات كتير ناقصه، وهقول لك اهمها انه احنا لسه ما اتحركناش بصوره مظبوطه فيما يخص تشجيع الاستثمار خالص. يعني هديكي المثال البسيط بتاع قانون الاستثمار، بقاله 3 سنين ولا حاجه بيعملوه لسه كانه متعثر. وانا بسال طب وكان ماله القانون القديم؟ ما كان بيجي لنا مستثمرين عليه. وطيب واذا كنا محتاجين قانون جديد ليه متعثر بالشكل ده؟ كانه يعني احنا بنخترع الذره في قانون الاستثمار، في قوانين الاستثمار في بلاد الدنيا. يعني اذا كانت ناخد اللي هو القانون في الدوله الاقرب الى ظروفنا. يعني اي واحد مستثمر سواء مصري او اجنبي عايز يعرف البنيه التشريعيه اللي بتحكم اطار الاستثمار شكلها ايه. فاذا كانت البنيه التشريعيه مش واضحه المعالم فده معوق للاستثمار. لكن في الجانب الاخر خليني اقول برضو ان في بعض الحاجات الكويسه، علشان ما بقاش برضو بقول ان احنا لا. انا بتكلم بس على الاستثمار، والاستثمار بقى ده لما هتدخلي فيه هتتكلمي عملنا ايه في الصناعه، عملنا ايه في الزراعه، عملنا ايه في السياحه، عملنا ايه في الخدمات المختلفه. عارفه، ومش مجاله في سؤال قصير. في بعض البوادر الطيبه، يعني قريب كنا قاعدين مع مجموعه في هيئه التنميه الصناعيه، ففي شغل بيحصل في الهيئه على اساس انه تسهل عمليه استصدار التراخيص وعمليه بدء النشاط والممارسه، والترخيص بدل ما ياخد مده طويله هياخد مده قصيره وحاجات زي كده. ففي محاولات، بس يعني لو انت بتساليني انا هقول لك ان احنا ماشيين بصوره بطيئه جدا. تمام. اكتر من اللازم. شكرا لحضرتك، شكرا جزيلا دكتورة عليا المهدي، أستاذ الاقتصاد بجامعة القاهرة وعميد كلية الاقتصاد والعلوم السياسية السابق. شكرا لحضرتك، وشكرا للواء أبو بكر الجندي رئيس الجهاز المركزي للتعبئة والإحصاء عبر اللايف فيو، كنت معنا. شكرا جزيلا لحضرتك يا فندم. بشكر حضراتكم، بكرة إن شاء الله يوم جديد من المواجهة، استنونا.